الرحمن الرحيم. جمعة سعيدة، وأوجه هذه الرسالة الشكر والسعادة إلى فخامة رئيس الجمهورية السيد عمر البشير، وإلى القوات المسلحة السودانية وقوات الدعم السريع، ضباط وضباط صف وجنود، والحمد لله. وأقول لهم نحن سعيدين جدا جدا على الاستيلاء على المعدات وعلى الغنائم الجميلة والهدايا الحلوة زي كما ذكر السيد الرئيس على ما أعتقد. الهدايا وصلت وشكرا لكم. ودي دي دي, دي بتقولوا السودان الشقيق والسودان البقيق، ما دارين معكم يا شقة، ما دارين معكم أي شيء. ونحن مع اثيوبيا في سد النهضة وحلايب حقتنا من الآخر، ما دارين معاكم. شكر، وكلنا سعيد سعادة ما بعدها. ديل سودانية سود فرسان الكماين، ديل سود سودانية سود لونه أزرق بيرمل ما بترمل، ما دايرين معاكم أي شيء. في على إدارتكم من رئيس لآخر، الإدارة الخسيسة معفنة. معدات عندنا هناك، وأثبتنا لكم يا وزارة الخارجية المصرية لن ولم ولا دعايات ساي، كلام فارغ ساي، دعايات ما بتمشي علينا. نحن السودانيين ما بتمشي علينا، ويا ما حتشوفوا إن شاء الله بإذن الله. نحن السودانيين والله العظيم إلا انتم معاكم نتفرم فرم. في ناس أشراف، أنا ما أخلط، في ناس أشراف، في ناس أشراف، في ناس خسيسين معفنين. المعدات في يد القوات المسلحة السودانية، قوات الدعم السريع، لو عاوزينها امشوا شيلوها، والأسرى أدلوا بكل صغيرة وكبيرة. والتقرير اللي قاله السيد الرئيس اللي وزارة الخارجية بتقول إنه لن وما حصل، سبحان الله. السيد الرئيس بيجيب كلام من عنده. السيد الرئيس واصله تقرير مفصل مختصر قدر كده، 1 2 3 بيرفعوا له. سبحان الله فيكم. والعقوبات حيرفعوها من السودان، اللي انتوا عايزين تمدد العقوبات بأفعالكم. لا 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 الاستخبارات المصرية ولا شو ما أدراك ما حيرفع العقوبات من السودان. وأتمنى السيد الرئيس يرسل تاني فوج دفعة من الأسود تكون مع القوات الإماراتية والسعودية في صف واحد وفي الصف الأمامي في اليمن. يا حاقدين يا معفنين، في عليكم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.